هذا ولا حمو؟ ما ما راح يدق فاول يا خلص حط راسك ونام. راح يدق فاول. مش هتساوي انت؟ اثنين بالجنس؟ ايه. هو مو بيلبس بنطلون بيجامة هو؟ مين متر مين متر نلبس بيجامة؟ قوم البس بنطلون بيجامة حمودي. بكره في جاهز بكره. حمودي والله قوم البس بنطلون بيجامة، لا تخلي لساني مشاكل عند المساء. والجسم له حقه يرتاح. نعم لك خيوش بدك فيني. لا اله الا ربي. بدها تقوم ولا ما تقوم؟ قوم. بكره قال لي جسمي رامي جسمي. بس بس ولا كلمة ولا كلمة. نعم جسم بده يرتاح. شفتك شلون؟ قوم طفي الضوء. ايه ايه قوم طفي الضوء، قوم طفي الضوء. اريح واحسن. اريح واحسن. ايه قوم طفي الضوء. هلا جيت شطحت عم تقول لي قوم طفي الضوء؟ رامي بيح انا طفيت. سما بركة قلت لي قوم بيح انا طفيته، امبارح انت هيك جيت راسا قلت لي قوم طفي الضوء. امبارح انت طفيته. شرفك واقف عم تقول لي ايش عليه؟ من هلا وراي بدي اورجيك شلون الدور النظامي. ايه قوم طفي هلا وراي، هلا طفي، هلا طفي. جيب المروحة كمان. ايه هلا بجيبها كمان. ها عمو دق. الو الو عمو، ايش شو؟ هلا؟ يلا ماشي ماشي، سلام سلام سلام. قوم حمودي عم على الساعة 12. قوم خيي على الأول، على الأول مع الأول مع هدليك. قوم. الله لا يوفقك، بسم الله حقك. الله لا يوفقك ان شاء الله. جايك. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك بقناتي على اليوتيوب محمد موصلي، ولا تنسوا تعملوا كومنتو، لايكو، سبسكرايبو.